لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديدة. مرة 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 لذيذ، لازم تجربوه. أوريكم هي من جوا، شوفوا كيف طرية. مساء الخير، راح ندخل على الوصفة على طول. عندي هنا زبدة طرية وفي نفس الوقت تكون باردة. عندي 200 جرام زبدة، نزلها كلها. وعندنا حنضيف عليها نص كوب سكر بني الرطب، نخلطهم مرة كويس ونضيف باقي المكونات. خلاص بعد ما خلطنا الخليط كويس، بس بدي اجمعهم كده على السريع. طبعا تقدروا انتوا تدبلوا المقدار لو تبغوا الكمية اكبر. هذا المقدار الصغير يعمل لك حق صينية واحدة كوكيز. راح نضيف البيضة والفانيليا ونرجع نخلطهم كويس لين ما تختفي البيضة. خلاص خلطنا البيضة، دحين راح نضيف عسل اسود او دبس التمر. انا ما لقيت عسل اسود فحطيت دبس تمر، يطلع نفس الشيء، المهم يكون دبس. نرجع نخلطهم كويس. دحين راح ندخل المواد الجافة. عندنا هنا صفاية راح نحط عليها دقيق، كتبت لكم كل المقادير. وهذه كربونات صوديوم، ملح، قرفة، زنجبيل، وحسب الرغبة اللي تحب تحط جوز الطيب، اللي ما تحب لا تحط. وممكن كمان تحطوا قرنفل. هذه المرحلة راح تخلطوا بالخلاط بس على أقل سرعة، وما تبالغوا في الخلط عشان لا يصير عندنا الكوكيز ناشف. بمجرد ما تتجانس كل المكونات توقفوا الخلط. ولو تحبوا انكم دي المرحلة تقلبوها بالملعقة برضه يكون أفضل لو تخافوا يعني. طيب الأفضل إنه نبرد العجينة، بس أنا مستعجلة شوية. ممكن ناخد زي كذا قطعة صغيرة وندحرجها في سكر حق الحلويات، يكون ناعم، مو السكر اللي نشرب بالشاهي. شوفوا هذا كأنه رمل، مرة ناعم، هو اللي يكون أفضل. تقدروا تحطوه في السكر العادي بس حيطلع مرة يقرمش بعد الخبز. نلفها وممكن نستغنى عن هذه الخطوة كلها، خلاص على طول نخبزهم زي كده وعلى الصينية. في كتير دائما يسألوني كم قطعة المقدار يعمل. المقدار ده هذه حق ملعقة حلا صغيرة. طيب فتعمل لي 40 حبة في صينيتين، كل صينية فيها 20 حبة. ممكن تكبروها بملعقة الآيس كريم الكبيرة، طبعا حتطلع لكم العدد أقل. الحين عندكم واحد من اثنين، يا تبردوها، وأنا أفضل إنكم تبردوها تقريبا من 20 دقيقة إلى نص ساعة في الثلاجة وهي باردة مباشرة. تدخلوها على فرن حامي 180 من تحت بس. هذا الحجم ياخد من 10 دقائق إلى 12 دقيقة، الكبير ياخد من ربع ساعة إلى 18 19 دقيقة. بس أنا عشان مستعجلة زي ما قلت لكم فراح أبرد صينية، وصينية الآن راح أخبزها وأرجع لكم بعد الخبز إن شاء الله. هذا خلاص بعد ما سوى الكوكيز، طبعا حتشوفوه منفوخ. بعد ما يبرد حينسم شوية، بس لا تخلوه مرة يحمر في الفرن، ما يحمر الكوكيز لا من تحت ولا من فوق. شوفوا الوسط حقه يكون طري، وهذا طبيعي لأنه بعد ما يبرد حيمسك نفسه. وخلصنا الكوكيز. هذا الكوكيز مرة لذيذ. شوفوا هذا بعد ما برد كيف لونه، وهذا اللون حق الدبس ما حمر من تحت لسه. هذا لون الدبس يكون، لو خليتوه كمان شوية حتلاقوها حمرت بزيادة مع الإضاءة. شوفوا ما هي محمرة. أوريكم هي من جوا، شوفوا كيف طرية. ترى مرة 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 لذيذ، لازم تجربوه.
لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديدة. صلي على الرسول. اللهم صل على سيدنا محمد.